بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابنا الكرام، تعالوا نشوف النهاردة طريقة كلامك بتفرق قد إيه. ممكن حضرتك تديني معلومة، تقول لي حاجة، تقول لي خبر كويس، خبر وحش، لكن طريقة حضرتك وأنت بتقوله هتفرق كتير قوي. تعالوا نشوف النهاردة إيه اللي حصل ونشوف قصتنا. قصتنا النهاردة مع أحد الملوك. هذا الملك رأى في المنام إن أسنانه كلها تكسرت، فدعا بمفسري الأحلام. قال دخلوا لي أول مفسر. دخل مفسر الأحلام الأول، قال له إيه الحلم بتاع حضرتك سعادة الملك؟ قال له أنا حلمت إن أنا شفت أسناني كلها تكسرت. فالمفسر انزعج جدا وقال له حقيقي حضرتك شفت كده في الحلم؟ قال له أيوه، ده الحلم اللي أنا شفته. قال لي يؤسفني أقول لحضرتك إن معنى هذا الحلم إن كل أهل حضرتك هيموتوا قدامك. طبعا الملك انزعج جدا وقال له ايه ده؟ انت بتقول ايه؟ ايه التفسير ده؟ قال له ده التفسير اللي انا اعرفه، ودي الحاجه اللي انا اقدر اقول لحضرتك عليها. قال خدوه للسجن، اسجنوه، ده مفسر احلام مش بيفهم حاجه. ازاي كذا كذا، هاتولي مفسر الاحلام التاني. دخل مفسر الاحلام التاني، نفس القصه تكررت وقال له نفس الكلام. برضه الملك انزعج جدا وبعته على السجن. مفسر الأحلام التالت دخل. أول ما دخل قال للملك قل لي حضرتك إيه الحلم؟ قال له أنا شفت في الحلم إن أنا أسناني كلها بتتكسر وبتقع من بقي. إيه تفسير الحلم ده؟ قال له بجد ده اللي حضرتك شفته في الحلم؟ قال له أيوه، ده الحلم بتاعي. معناه إيه؟ قال له أنا أبارك لحضرتك، معنى الحلم ده إن حضرتك هتبقى أطول أهلك عمرا. آخر واحد ممكن يموت في العيلة هو حضرتك. أبارك لحضرتك بطول العمر ومديد العمر والسعادة إن شاء الله. الملك انبسط جدا وفرح جدا وأمر ليه مكافأة وصرفه. إيه ده؟ ما هو أطول أهلك عمرا يعني أهلك كلهم هيموتوا قبلك. هو المعنى واحد، لكن طريقة توصيل المعلومة هو اللي بيختلف. طريقة الكلام هي اللي بتختلف، ودي حاجة عارفينها قوي وكويس جدا بتوع التنمية البشرية. انت ممكن حضرتك تنتقد واحد بس تقول له ما شاء الله عليك، لكن محتاجين نزود دي. وممكن تقول له لا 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 لا، انت مش نافع، انت الحتة دي عندك فيها عجز شديد وصعب جدا. مع ان ممكن لسه من شوية ممكن تقول له ما شاء الله عليك بس عاوزين نزود دي. تخيل تأثير الكلمة ده يبقى ايه؟ تأثير الكلمة ده يبقى ايه؟ دايما ننتقي كلماتنا وننتقي ألفاظنا ونحط نفسنا مكان الشخص اللي قاعد معانا. هيسمعنا ازاي؟ هيتقبل المعلومة ازاي؟ أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبكم. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.